ولك ليش ما بتفهمي انت يا فاطمة؟ قلت لك رح سكنك لحالك، خلص انتهت المسالة، بس انت طولي بالك علي شوي، لا تدبقي القصة فرد دبقه. هلا هذا الحكي صرت سمعانته كثير، مرتك القديمة واولادها انا ما عاد اعيش معهم منوب، لك يخرب بيتهم، تقول شاقين الارض وطالعين، لك امبارح قطعوا لي حبل الغسيل وكل غسيلي صار على الارض، بعدين اليوم يا على عيونهم قلبوا لي الطنجره وكانت عم تغلي، ولولا لطف الله كان انسلق الصغير. روحي هلا، روحي فاطمة، بعدين بنحكي، روحي من وشي هلا الله يرضى عليكي، روحي لا تدبقيني، روحي قومي قومي. ماني متزحزحه من هون لتوعدني انك تاخذ لي بيت لحالي. لك يا حبيبتي خلاص خلاص كله بينحل، امشي انت امشي. اهلين وسهلين، روحي، الله معك، مع السلامة. اهلا وسهلا ومرحبا، اهلا وسهلا، اهلين وسهلين، اهلين ست وصال، تفضلي، اهلين ام اسامة، يا ميت مرحبا. اهلا وسهلا يا عزيزه، يا ميت مرحبا، يا ميت مرحبا. انا ما بدي اعطلك يا مختار، جاي لوقع هالكم ورقة وبس. ايه من عيوني، ليش لا يا ست وصال؟ هاتي لشوف. تفضل. ايه ليش لا؟ وهي طابع من عندي، وهي ختم، وهي توقيعي. تكرم عينك. تفضلي خالصة. شكرا مختار، قديش بتأمر ابو هيثم؟ أعوذ بالله، شو عم تحكي انت؟ الله يسامحك، معقولة أنا آخذ منك يا ست وصال؟ بس ما بيصير هيك، يعني هاد حقك الطبيعي، سعري بسعر غيري. لا هيك رح تخليني أزعل منك. بعدين وين قايمة تروحي؟ إيه لسه ما ضيفناكي شيء وصال. شكرا يا مختار، شكرا، بس مثل ما بتعرف أنا تاركة الأولاد لحالهم بالبيت، صار لازم روح. يا ستي الله يديمك ويحرسك ويخليكي فوق راسهم. بس كيف قدرانة يعني تعيشي لحالك يا أم أسامة؟ والله ما بعرف. شو بدي أعمل يا مختار؟ تعودت. بس بيتك بعيد وبآخر الضيعة، والدنيا ما لها أمان يا أم أسامة. وعلى هوا ما عم بسمع عصابة اللص بسمار رجعت تنهب هون وهون. سيدي الله بيحمي الجميع، شو بدنا نساوي يا مختار؟ سعري بسعر غيري. ايه صحيح، بس انت بالذات مطموع فيكي أكثر، لأنك لا تأخذيني أرملة وعايشة لحالك. وإذا بدك النصيحة والله أنا بشوف إنك تتجوزي من شي رجال هيك يعني قبضاي يحميكي ويحمي أولادك والمزرعة. بس أنا مستحيل لاقي واحد قبضاي وكريم وشهم مثل جوزي سعيد الله يرحمه، مستحيل. خاطرك مختار. مع السلامة، الله معك. ليش أنا من شو بشكي؟ ضاربك العمى؟ مشان الله.